الله يا سيدي يا ربي، يا سيدي يا ربي، راني عييت، ما خليت فين جريت. ما عرفتش انا الدية علاش ما بغاوش يعطيوها ليا. بزاف عليا هادشي، والله الا بزاف وعييت. يا سيدي يا ربي، كي غادي ندير؟ ما حيلتي لهادي، ما حيلتي لهادي، ما عندي لا ورق الدار، ما عندي حتى شي حاجه. هذا الراجل والله ما عرفت راسو اش كان تحت من راسو، والله ما عرفت. ايوا انت 6 شهور دابا باش متي، وباقا انا ما درت حتى شي حاجة في حياتي، والو، خلي هي لا ريال لا جوج. ما عرفتك علاش مطوي. الله يفرج عليا يا ربي. شكون؟ قريب. بلاتي، يا ويلي يا ويلي، شكون؟ ايوا اختي، غا قولي غا السلام بعدا. شفتيني وتصدمتي، مالكي؟ اختي، شكون انت؟ كتسول على شي واحد؟ عاودي اش قلتي؟ لا اختي، ما كنسول على حتى شي واحد. دار مراد هادي؟ اه اختي، هي هادي دار مراد. خاصك شي حاجة اختي؟ وبلاتي حبيبه ديالي، نقول لك شكون انا. باقا ما عرفتينيش شكون انا؟ ايوا دخلي دخلي باش تعرفيني شكون. اختي، من حقي ضروري نعرف شكون. ايوا دخلي اختي، نحيدو من الباب وغادي نشرح لك كلشي بالتفاصيل. اختي، انا غندخل من ورا لداري، ضروري خاصني نعرف. باغا تعرفي شكون انا؟ لاله مرت مراد. آه، كيفاش؟ اي، كيف ما كتسمعي. آه، ويلي مرت مراد. اختي، دخلي دخلي، رجلي كيسمع. ايوا ديريها من الصباح. يا ويلي، استغفر الله العظيم على مرت مراد هادي، ما كانش ليا الحساب. بلاتي نشوف واش عندها شي ورقة باش كتثبت لي على هادشي. الله يا ربي. نعم اختي. ايوا وين اختي شي اختي، ورقة اللي كتثبت على هاد الزواج؟ انا غادي نوريك كلشي بالدليل، وانا عارفه باللي بقيت كنسول وكنبحث حتى قالوا لي مراد راه مزوج، واخا كان ناكر عليا، وما كنتش عارفه انه مزوج بالمرة الاولى اللي هي انت. كيحسب ليا في الاول انا هي الاولى، صدقت انا هي الثانية. وقولوا لي يا اختي، كيفاش تتزوجتي انت وياه وامتى؟ ما بقيت اختي فاهمه حتى شي حاجه. امتى اختي تزوجتوا؟ قولي لي. شوفي اختي، انايا كنت في دار غفلون بحالي بحالك، وانا كان كاري ليا في المدينة اللي كان كيجي لا déplacement. قلت ماشي مشكل، نصبر على راسي. وفي الاخر السيد مني مات وجاتني خبارو. من دازت 6 شهور لقيتو قالوا لي راه مزوج، وجيت دابا اختي باش نشوف واش عندي شي حق ولا لا. ويلي، استغفر الله العظيم. ولا اختي، اش كتقولي؟ واش انت عارفه راسك اش كتقولي ولا لا؟ انا اختي راه ما بقيت فاهمه حتى شي حاجه. واش غادي نقول لك اختي، هادشي اللي كاين، وحتى دابا راه عندي الدليل كامل، انا ما كنهضرش من فراغ. هيا اختي، الا كانت عندك شي دليل وريه ليا. المهم اختي، كاغد ديال الزواج ها هو جبتو معايا. واش؟ غتعرفي بانني مزوجه بمراد عامين دابا وما كنتفلاش، غير ما عطانيش معاه الله الاولاد. ياك السمية والكنية ديالها راجلك هادي؟ ياك حتى انا اختي تصدمت بحالي بحالك مني بقيت كنبحث ولقيت الراجل مجوج عليا. راه ما عاد الميت ما يدير قدام غسالو، خاصني غير نعرف شنو عندي، شنو خلى هاد الراجل، حيت كل مرة كان ضيع المدينه. ويلي، استغفر الله العظيم. ويلي، عمرو ما قال لي شي حاجه. اما تيقول لي انا مسافر، انا خدامه، انا هنا، انا هنا، واللي هو مجوج عليا. ايوا واش غنقول لك؟ متي الله يرحمك، ما عندي ما نقول. ايوا اختي، هادشي اللي كاين. المهم انا غادي نمشي نجيب حوايجي وغادي نرجع. ياك دارو هادي؟ قال لي باللي الدار شاريها وانا كاري ليا في مدينة اخرى. اختي انا شوفي، ما عندي فين نمشي، انا بحالي بحالك، انتي مرتو وانا مرتو، غنجلس هنا حتى نشوفوا شنو غنديروا في هاد الحريره هادي. صافي. واش غنقول لك اختي، ديري اللي بغيتي. ايوا اختي، خليت لك الراحة واري ليا هذا حيت محتاجاه. خليني نمشي نجيب حوايجي ونجي. ويلي، استغفر الله العظيم. ويلي، كنت راس ولاد رجلين. ويلي، كنت في داري بوحدي تا ولا غتمي غادي جاية عليا الشريكة كحالتي عليا. يا سيدي يا ربي، كي غادي ندير؟ صافي دابا فعلك مراد، صافي درتيها. ويلي، استغفر الله العظيم. يا ربي تفرج عليا يا ربي. فاطمه، اش كديري؟ شتي اش كندير من قبيلة وانا في تماره وانتي ما تديري حتى شي حاجه. شوفي، اي حاجة اختي نبغيو نطيبوها في الدار خصك تشاوري معايا. علاش اختي غنشاور معاك؟ شكون اللي جا عند الاخر، انا ولا انت؟ ايوا الحبيبة ديالي، انا كنت كاريه في مدينة اخرى مع الراجل اللي هو راجلنا بجوج، اما دابا اختي راه دارو، ومن حقي كيف ما تتي من حقك. انا اللي خصني نقول لك اشنو ديري شنو اللي ما ديريش، حيت اختي ما خاصكش تفرضي عليا الوجود ديالك. ياك اختي؟ باش حسيتي مني قلتيها؟ والله الا قال لك واحد المثل في عشنا وينشنا. جمعي راسك لاله وعارفي راسك مع من كتهضري. عاودي اش قلتي؟ مع من كنهضر؟ مع ضرتي وديك ديال عشنا وينشنا. ايوا اختي انا راه جالسة في عشي. ايوا باز لوجهك اختي، ما كتحشميش، ما عندكش غرامة الحشمه. شوفي الله يرحم لك الوالدين، خليني معاك مزيانه بلا ما تطلعي لي حماد الراس. ايوا اختي انا كنقول لك غير اللي كاين، كيف ما انتي مجوجه ومسكنك تبارك الله في هذا الخير كامل، انا اختي راه كنت غير كاريه، وانا بغيت غير نعرف هذا الراجل هذا، بغيت لي عمو صايبه في قبره واخا مات، الهلا يغفر لي ولا يسمح ليه يا ربي على الذنب اللي عيشني. الراجل راه السيد مات الله يرحمه. يموت. راه كلنا غادي نموتو ونطيحو في قبرنا. تتحبي راسك شي واحد غيدخل معاك؟ جمعي راسك واحد شوية عارفي راسك اش كتقولي. لا لا لا، اللي انا كنعرف اللي بغى يموت كيصفي على رقبته، ما كيكونش واخد وحده اخرى وناكر عليها. انا يحسب لي راسي انا الاولى صدقت انا الثانيه، ومني جيت نقلب لقيت راسي انايا الراجل مجوج ليا وشاري الدار الاولى، وانا صدقت انا الثانية وعكاري ليا. وشوفي لا لا، راه انا اللي خاصني نقول هاد الهضرة ماشي انتي. ولا في الصراحة بلا ما نبقى نضيع معاك الحجره، خليني اختي نقضي شغلي وسير درقي عليا كما قبل ما نبقى انا وياك في شي نوض ونوض. ايوا هي غاده. المهم ديري دوك الدجاجات اللي فرقت انا وياك وكل. شوفي تكايسي، راه المصروف غادي يتقادى وما غنلقاو ما نصرفو. ما اختي جايباها من جيبك، جمعي راسك واحد شوية كتحبيني خدامه عندك. انا غنطيب داكشي اللي بغيت انا وغناكل انا، ما انتي الا بغيتي شي حاجة نوضي طيبيها. هاي هاي هاي، ولا لا ولا لا، واش شي مريضه ولا ما كنعسى ليا في بيتي؟ صباح لا ما كي كتغوتي في طمزه، اش كاين؟ قولي عندو بالله باش طراجي مسير اختي نعسي في الصالون وخلي بيتي في الثقة. كيفاش بيتك اختي؟ مال الدار كلها طارت لك في حقك بالسلامة. هضري، الدار تبارك الله فيها 5 البيوت، سيري اختاري شي بيت ونعسي فيها. انا عجبتني هاد البلاصة وبغيت نشدها. شوفي اختي ما غاديش تنعسي فيها، هاد البلاصة بلاصتي انا وداري انا، ماشي دارك انت، راه داري انا الاولى. ايوا اختي الا كان دارك تا انا داري، كما كان راجلك تا انا راجلي، وعندي فيها النص بغيتي ولا كرهتي. ياك اختي، وسيري اختي فين كارينك، سيري اختي عري على دراعك وسيري خدمي على راسك وخلصي ديك الدار اللي كان كاريها لك. ياك حبيبه ديالي، ايوا زوينة هادشي، فعشنا وينشنا، هادشي اللي بقى. قالت لك رجع فين كان كاري ليا، انت اللي غتخلصي ليا الكرا، يوا تبرعي ليا هنايا وترقدي، والدار تبارك الله يجري فيها الخير، وانا نمشي اختي نبقى في داك البيت اللي كان كاري ليا. ايوا مالي اختي انا جايب لي من الزنقة. بصح اختي قال لك علمناهم السعايه سبقونا للديور الكباريه ديالك انتيا. شوفي مدد قاعدي وخليني نكمل نعاسي بلا ما تشرب لي. ايوا شوفي لا اختي، حتى انا بلاصتي هادي وغنعس بغيتي ولا كرهتي، وجمعي راسك واحد شوية ورقدي الا بغيتي ترقدي. ايوا زوينة هادي. ايوا حنا غنشوفوا هاد البيت ديال من غادي يطير. خليتي 5 البيوت وجاية تزاحمي معايا في هذا. بلاصتي يا اختي هادي ما سوقكش فيا. هو انت عند الفوره يبان الحساب، والله لا بقى لك هاد البيت. لاباس اختي الحمد لله، حنا كنعديو مع الوقت. انت سكتي يا اختي، راه كاع النهار وانا محاربة انا وياه هنايا. اختي ما عرفتش والله ما فهمت انا هاد الراجل دار قد راسو، ما عرفتش العام الله اش غيخرج ليا مهزال. عطيني كاع خليها على الله وصافي. انت هنا؟ ايوا صافي سيري اختي، سيري تهلاي في راسك. ايوا ضروري اختي ضروري. يلا bye bye، سلام. بغيت نهضر معاك. نعم اختي، راه من قلة الادب شي واحد كيهضر في التليفون وتجي تجلسي حداه. ايوا اختي راه جيت قلت لك فاطمة الزهراء واش انت هنا؟ بغيت نهضر معاك اختي نص نهار وانت كتهضري ما كتساليش. وفين بنت لك اختي؟ انا لهيه، انا هنا. سمعي اش بغيت نقول لك دابا، بلا ما نبقى انا وياك شد ليا نقطع ليك هنايا، كاين موش مع الفار. الله يرحم لك الوالدين، جبدي هذوك الوراق ديال الدار ويلا نمشيو عند المحامي ونفرتكو هاد اللامه، انت دي جطك وانا ندي جطي، وهاد الدار صافي تباع. وشوفي اختي الله يرحم لك الوالدين، حتى انا ما كرهتش نفرتكو هادشي والله يعاون الله يعاون، ولكن الوراق ما عنديش، كون كانوا عندي كون لاباس عليا. بغيت نعرف دابا اختي واش انت كتضحكي عليا ولا كتضحكي على راسك؟ جبدي الوراق، الدار راه باينة غتكون خلي لك الراجل الوراق ديالها. راني هضرت معاك اختي كلمة وحده كيجعل الله فيها البركة، وجمعي راسك واحد شوية بلا ما تبقاي اختي تجي تزرني على راسي حيت راسي انضارني. دابا اختي ما باغا ديري معايا حتى حل، غنبقاو انا هنا شد ليا نقطع عليك، انت ما باغا ديري معايا حتى شي حل. الدار ها هي كاينه وباقي ما عرفناش الوراق ديالها فين، ومني بالسلامة ما عندكش شي الوراق، فين راجلك غيكون مخليهم؟ والله اعلم، انا عارفه بحالي بحالك، كنت عارفه كنا ما عرفتش شنو درت. شوفي ما تبقاي تدوخي عليا، انا داك التشلهيب ديالك راني عقت به. جبدي اختي الوراق ويلا نفرتكو هاد اللامه كاملة وكل يشد الطريق بلا ما نبقى انا وياك نتناقروا النهار كامل. شفتي اش غديري؟ سير بدلي ساعة اخرى الله يرحمك الوالدين، سير اختي عطيني اتساع. صافي انا راه النهار كامل وانا كنفكر في هادشي، نهار كامل الصباح في العشية ملي كنبغي نحط راسي على الوساده كنبقى نتفكر هادشي كامل، كيبقى يضرني في راسي. الوراق ما عنديش ما عنديش ما عنديش. ايوا حنا غنشوفوا واش غتجبديهم ولا لا. ملي غنمشي ندعيك ديك الساعة غتولي هضره اخرى وحنا غنشوفوا. سيري فوتي البحر كاع نتيا وباز، غتخلعيني بالدعاوي زعما حكا راه غنمشي ندعيك، راه غنبقى نقفقف منك. لقيت الوراق وانا كاع ما تشوفيني هنا، كون راني بعتا وزدت شي قنت. زيدي اختي زيدي زيدي، باقي مازال ما شفت والو، هادشي غير شوية. ايوا الحمد لله ملي عرفت بعدا العنوان ديال الدار، ما كان ما نخبي عليك اختي، انا راه مرت مراد. ايوا اختي راه قلتيها لي في الباب، غتبقاي تقولها لي كل مرة. اختي لا عندك شي دليل جبديه. انت الاولى مرت مراد، الثانية مرت مراد، الثالثة مرت مراد، باقا الرابعة والخامسة والسادسه ولا. واش اختي انا غنجيب لا دليل؟ وزيدون كحلي عويناتك اختي في هاد الورقة هادي، ياك 6 شهور باش مات. انا راه كان كاري ليا في المدينة اختي، ملي عرفتكم نتوما عيالاتو تصدمت، كانت صدمة العمر. كان كيضحك عليا وكيقول لي انت اللي كاينه في حياتي. شدي شدي اختي، اللي جات توريني ورقة. حتى دابا انا بغيت نفهم واحد الحاجة، كيفاش هاد مراد كيدير تيتزوج؟ مزوج بيا انا، زوج بالثانية، زوج بالثالثة، ما فهمتش، ما بقيتش فاهمه شي نهار تدق عليا الرابعة والخامسة والله اعلم. اسمعي اختي، انا مرته على سنة الله ورسوله، حتى دابا ما عندي فين نسكت، فين نسكن وفين نسكت، خصني نجلس معاكم هنايا في الدار. فين باغا تسكني اختي؟ قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيري اختي قلبي لك على شي بلاصة سيري ليا اختي، انا بارك عليا وحده في الكافيه باش نقول باش نزيدك اختي الماء، راه دارني انا الاولى وجات لي الثانية، ودابا اختي راه انت الثالثة باش تكون في بالك. اسمعي اختي نقول لك، هاد الهضرة غير زايدة ناقصه، انا بغيت نبت هنا وما غنخرجش. ايوا شغلك اختي هذاك، بغيتي تخرجي خرجي، ما بغيتيش تخرجي سيتي اختي جلسي معانا حتى حنا وتكمل الباهيه. راه الاخرى كاينه عا في السطح، مني غتنزل هذيك الساعة راه غتفاهم معاك حتى هي منك لي اختي. انا ما بقيتش قاده على المشاكل، وزيدون اختي الوراق انا ما عنديش باش تعرفيها في بالك. شنو نقول لك، انا راه ما نخرجش منك تيخرجني المخزن ونخرج في الصطافيط، سمعتيني ولا لا؟ وزيدون ما عندي فين نسكن وما عندي فين نجلس، بغيت نبت هنايا، ولا عندك شي دليل حطيه ليا. بشوية اختي، ما عندي لا دليل لا ديالي ولا ديالك ولا ديال وحده اخرى. انا تا انا جالسة بحالي بحالكم، انا لقيتوني انا الاولى وجيتو اختي باغا تبداو تحاماو عليا. شوفي الله يرحم الوالدين، الا بغيتي تجلسي هنايا جلسي معززه مكرمة، انا ما قاده على مشاكل، عا باش ما بقاو تنوضوا ليا لا صداع لا شي حاجة انت وياها. هادشي اللي بغيت نقول لك. شوفي الله يرحمك الوالدين، حتى انا راه ما قاده على صداع وما قاده على مشاكل، خوي ليا شي بيت وخليني اختي نجلس فين نتصنت لعظيماتي، سمعتيني؟ بركة داكشي اللي داه مراد القبره. ياك اختي شوفي، راه ما غنخوي لك لا بيت لا جوج، وحسن نجيب لك انا ريش النعام ونفرشو لك باش تنعسي فوق منه. ياك اختي؟ سيروا حبيبه ديالي، علاش لا؟ باز الله الا شفتك عجبك الحال. شوفي اختي سداري نعسي فيه بلا ما تبرطي ليا راسي، كتسمعي ولا لا؟ خليك وداخله تطلع. مجهده الخوادريه. واخا انا غنوريك ما بعيدة تادله. والله الا زوينة هادي، دي وحده اخرى. شكون هي الدريه اللي كاينه؟ ويلي هلاي وراتي متى هبطتي بعدا من السطح اختي؟ كتهبطي بلا حس. يلا نزلت اختي نشرت هذوك الحوايج. قولي لي شكون الضيفه اللي جات بالسلامة حتى هي؟ ياك ما اختك؟ راه اختي ما يلا مكافيه انا وياك على المصروف. بشوية عليك اختي، راه تزاد الثالثة، لا ما فخباركش انا قلتها لك. كيفاش الثالثة؟ اش من ثالثة داويه عليها ولا الرابعة ولا العاشرة؟ شكون هي هذه؟ هذه يا حبيبه مرت مراد الثالثة. اويلي اي اويلي على مراد، اويلي على هاد الحرام من فعله، الله ياخذ فيه الحق. اويلي تيقول لي غدو بلا مشطاش، تيقول لك اذكروا امواتكم بالخير. ياك يا اختي، اش خلى لينا بعدا فين نترحموا عليه؟ علاش اختي غنذكروه بالخير؟ داير فينا الزينة، داير فينا الطينه. انت كتقولي لي وحده جاية قالت لك مرت مراد، باش عرفتي انت مرت مراد؟ ايوا اختي راه وراتني الورقة بالدليل حبيبتي. يا ويلي على هاد الراجل هذا فين ما مشى، المدينة اللي مشى فيها يتزوج فيها ويبرك. كيفاش انا واخدني انا ما عارفه لا الاولى لا الثانية، صدقت انا ما عرفت راسي شكون فيهم، واش الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة. ها هي دابا وحده اخرى جات غدا ولا بعد تجيب لينا وحده اخرى كره والد معاها في شي قنت. انت اختي الحريره ديالها ما فهمت فيها والو. راه انا اللي خاصني نتفقس وانا اللي خاصني نعرف هاد الحريره منين جاية. راه نتوما اللي جايين مسلطين عليا، ماشي انا اللي مسلطه عليكم، نتوما اللي جايين مهجمين عليا في داري. يا ويلي خايبة التعاويده. دابا اش غنديروا اختي انا وياك في هاد الحريره؟ بلاتي اختي نديرو راسنا بنديرو نطلعوا البنكرير. قولي عاد بلا مش طالج مخشي. شوفي بلا ما تعصبوني الله يرحم الوالدين. اختي قضي شغلك، انا اختي صافي فشلت غنمشي نرتاح، بغيت غنحس. ايوا سيري اختي، انت اللي جاتك يلاه باردة القلب باغا ترقدي. هذه اللي خاصني نمشي نعرف حريرتها. كتقول لك انا مرت مراد، غدا ولا بعدا تجي وحده جايبه لينا قافله ديال الدراري، وانا شطار لي انا في هادشي كامل. واخا يكون الطياب ما عرفت فين كيطيب، في القندهار. يلا فاطمة. او باز اختي، انا ما خداماش عندكم، الله يرحم الوالدين، راه بزاف عليا انا هادشي. اويلي مالي اختي انا على حالتي، نهار وما طار وانا خشية في هاد الكوزينه. اختي نتوما وليتو تاكلوا اكثر من القيا، جوج خبزات الواحد بزاف اختي ياك. ومالنا اختي، راه رزق الراجل، سيري نقردو فيه. الله يرحمه يا ربي، خلى علاش بعدا يترحم. ايوا باز. انا راه انا اللي كنجبد المصرف من جيبي، كاع داكشي اللي خلى ليا خسرته ها عليكم نتوما. راه عارفه الراجل عنده الفلوس، كان يقول لي صبري عاد تنقاد شي امور غنشري لك l'appartement، حاولوا كان كاري ليا. وسمعي، لكن حنا كناكلو في شي حاجة راه عمر رزقه، ماشي من خيرك انتيايا. والهلا يرحم فيه شي عظم على هادشي اللي دار لينا. تقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، انت عارفه راسك اش كتقول، هادشي راه زدتي فيه. شوفي الا بقيتي كتقولي بحال هكا حتى راه ما كاينش اللي غيترحم عليك. مسكينه ما كحنين تيبقى فيك سك ضرك الحال، كل يوم ملي تهضر عليه تبقى معاها. وراه باينة اختي، حيت واقيلا كاتب لها هاد الخير كامل، حول السيدة كتبالض عليه. واش انا كون كاتب لي هاد الخير كامل، والله ما جلسكم عندي دقيقه، ما تجلسوش عندي في هاد الدار. هو كولي تتسالي ايوا وديك الساعة نديرو حل. كون كشي في وجهك. كونوا نتوما اللي ما عرفت باغي مع شنو هاد الشيء، باغي نجي عندك الطاجينه، خلي الطاجين حدانا. شوفوا اه شكم كثرتوا عليا الدق، ايوا كونوا اختي وجهكم سكتونا، الله يرحم لكم الوالدين، لا تي ولا تي. هاي جات من اللور بغات تعاود مطرح، كونوا سكتينا. زيدي اختي قبل ما نسقو قالبين الطاجين، حتى وحده فينا ما غتربح بيه. ما تبقايش تاكلي لي في خبزي. هي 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 عايشه ليا الحياه، جوج فرارن، جوج ثلاجات، الفريغو لهيه، ماكينة الصابون، فران ديال الضو. هادشي خصو يتقسم، ما يمكنش. هي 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 كون بعتو كون درت لاباس. لا لا، شوف اختي كتحسبي ليا في داري، مالك اختي مالك، عا بشوية عليك غتخرجي ليا فيهم ما يبقى عندي حتى شي حاجة. ماشي دارك اختي، دارنا، جمعيها بالجمع، دارنا. شوفي يا لاله. شوفي يا لاله نقول لك، ها هادشي خصو يتباع، سمعتيني ولا لا؟ عيشتي الحياة فيه وتمتعتي وصبنتي تعيتي وحليتي الثلاجة وطيبتي هنا وطيبتي لهيه، حتى دابا خص هادشي يتباع. وانت اختي سوقك، حياتي هذيك، وزيدون انا اللي درت مع كتافي، حيت كون ما كنتش كناخذ من عند راجل الفلوس الله يرحمه كاع ما ندير هادشي كامل. كتسحبي راسك هو اللي غيدير ليا هادشي. ايوا تا راجلك الله يرحمه وخلى جوج عيالات. سمعي نقول لك، دابا غتقسمي معايا هادشي بلا ما نبقى نعاود معاك الهضرة، واللي نطولو نقصروه. سمعي نقول لك حبيبتي، القسمة ما كايناش الا ما كانوش الاوراق، ما غادي تقسم حتى شي حاجة، كتسمعي ولا لا؟ دابا انت قلتي ما يتقسمش. ما غيتقسمش. انا قلت غيتقسم. ياك؟ ايه، واش شكون اللي غادي تربح؟ واخا تسني، غتبداي معايا في الحرب، انت غتشوفي الحرب كي دايرة. غتقدي عليا؟ وانت اللي واش غتقدي عليا ولا لا؟ انت اللي جاية مهجمه عليا، ماشي انا اللي مهجمه عليك. ايوا انا غندابا هاد الفران انا غنديه وتبعيني، انا غنعيط على الدري اللي غيدي. ايوا باز هاد السلاوله هادي حتى هي ما ساهلاش، ولكن ها بلاتي غتبداي معايا في الحرب، انت غتشوفي اش غندير. لا لا لا، هادشي ما بقاش عاجبني، خاصني ندير شي حل، ما يمكنش. ولكن الحل تقدر تعطي لي اسيه، اسيه واسيه. شنو كاين مالكي؟ مالك اختي ثاني جاي منفخه وحالتك حاله؟ اختي مابقاش عاجبني الوضع، وانت اختي مكمشه على الاوراق، ما باغا ديري معنا حتى حل. اويلي ولينا ثلاثة العيالات في الدار، شكون اختي غيصرف علينا؟ خاصنا اختي نفرقوا هادشي باش كل وحده تمشي بحالها. قولي وحده بلا مش طراجي اختي، انا راه ما عندي لا اوراق لا حتى شي حاجة. شوفي نقول لك، دابا انا عيطت لك باش نشوفوا شنو غنديروا لك خيتي حتى زادت فيه، ماشيش قالت لي شوفي اي حاجة في الدار غتقسم. واش حنا اختي عندنا شي ورق باش تقسم شي حاجة؟ ايوا اختي راه قالت لك الصح، اويلي راه كما حتى هي يا صدقه مرت الراجل، راه تتي راه حتى انا اختي جبدي لا عندك شي ورق بلا ما تبقاي تدوخي عليا وتقولي راه ورق ما عندناش. واش اختي نيت نبيعو هادشي كله غيتباع. وشوفي يا لاله، كون كانوا عندي الوراق كون انا اختي تاني شفت راسي شنو ندير، ما نبقاش جالسة في الدار. قلت لك ميران وتكرار، واش غنبقى اختي نعاود في الهضرة دابا؟ شوفي كوني معايا صاحبتي، نشوفوا كيفاش غنديروا هاد خيتي، غنصدروا ولا نشوفوا شنو نديروا. ما يمكنش اصاحبتي، اصلا انت الا جاتني شي حاجة راه ما يمكنش اصاحبتي نقسموا حنا بثلاثة، راه ما يجينا والو. ايوا اختي السيدة راه بوراقيها، انت بوراقيك انا بوراقي اختي، المخزن راه ما تيرحمش، تيبغي داكشي تقسم بالعدل. الله يخليك كل وحده تقسم رزقها. شوفي الله يرحم والدينا، راني هضرت معاك، هادشي كتحابيني خازنه عليك شي حاجة، راه ربي شاهد عليا راه ما خازنه عليك حتى شي حاجة. واختي هاد الوراق عاد من هاد راجلك هذا ملي كان شاري الدار بالسلامة، ياك باينة كاتبه لك في سميتك ولا لينا؟ ما عرفت والو، انا ما فاهمه حتى شي حاجة وما عارفه والو. دابا هادشي الدار مأكده ما مكتوباش لك؟ والله اختي ما عرفت، انا ما عارفاش راسي كيفاش ما عرفتيش؟ واش كضحكي علينا في طمزال؟ واش الدار مكتوبة لك ولا ما مكتوباش لك؟ وما مكتوب ليا حتى شي حاجة. الساعة كون كان كاتبه لي كون قال لي، كان تيقول لي غنكتب لك، ما شفت لا كتبه لا جوج. واختي نوضي نقلبوا الدار اللي يكون خازن الاوراق في شي بلاصة اخرى. يا ويلي انا نقلب علينا ما ساكناش فيها. شوفي اختي انا قبل ما تجيو نتوما فليتها بحرف وبخو بالقنت وبخو، تا من الزرابي هزيتهم، تا من الماريو قلعتهم من بلاصتو. ونتمناو يا ربي غنطيحوا فيهم ديك الساعة ما غتبقاي تشوفي وجهنا حداك. ايوا صافي اختي يكون على خير، دابا ربي يفرجها. عطا الله. شوفي الدار كي دايرة والتلفازه. انا كنت نقول للحاج يقول لي تسناي حتى للشهر، تسناي حتى للشهر، انا كاري لك، انا كنصرف عليك، انا انت اللي عندي. وهي جمعات وعرفت شنو جمع. منى. اسيه اختي الحبيبة. هو اختي هاد الساعة حنا ما حبابات حد، كل وحده راه شاده وقرها. والله الكبيده ديالي لقيتيني، يلاه غنجي عندك نهضر معاك في شي حاجة. هو اختي الله يسمعنا اخبار الخير، حنا كنسمعوا اش كاين. سامة اسيه، دابا حنا واخا هكاك راه خواتات، هي. خضريرات، حاطين الراس على الراس ومشاركين الطعام. انا ما نغدركش. ايه عارفه اختي، عارفاك ما تغدرينيش. فاطمة الزهراء اللي عايشه في هذا الخير هذا كامل، واش حنا بغيتي ما بقى لنا لا تيتي الحب الملوك؟ الوراق راه عندهم مخبيه علينا. زيدو نديرو ليد في ليد ونتعاونوا بعضياتنا ونقريو لها السم وتشوفوا واش ما تحطش الوراق ولا ما تحطهمش. والله يهديك، واش انايا كرهت راه اختي ماسحه السما بليكا. هذيك خيتي ما بغاش دير معنا راس الخيط، فين نجبد لها تقول لك انايا ما عرفتش ما شفتش، ديما مسبقة الميم. قال لي سبق الميم ترتاح. لحقاش حنا معاملين معاه معاملة زوينة، كنا مقصحين مع الدواسه، قلت هي عارفه شنو كاين في السوق. ايوا دابا قولي لي شنو غادي نديرو، شنو عندك شي حل في ديني؟ ايوا سمعي اش غادي نقول لك. الحل الوحيد هو نديرو اليد في اليد. اش بالك؟ واختي اش غنقول لك، انا اللي حاجة اللي فيها مصلحتي هي اللي بغيت. الشي الا كان عاد شي حاجة اللي غادي ترجع ليا بالفائدة وناخذ حقي ونغبر كمارتي، داكشي اللي بغيت اختي. انا اصلا ما بقى بركني في هاد الدار. انا ما بغيت والو، نتفق انا وياك ناخذ داكشي ديالنا ونقسموا الدار، والله يسهلك والله يسهل عليا. علاش حنا نبقاو جالسين مع بعضياتنا هنا شي ما حامل شي؟ ايوا دابا شنو الحل؟ يلا في ديني. اجي نقول لك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا المجرمة. اش واش بالك؟ انتي تسطيتي؟ واش انتي باغا تقتلي السيدة؟ ها باغا تصفيها ليها؟ واش انتي باغا تصيفطيني انا للحبس؟ اختي شوفي انا راني واعرة وصعيبه وعلى حقي، وان اختي حتى القتيله ونطيح روح الا اويلي اختي، راه اللي بغاها كاملة يخليها كاملة. لا صافي، عرفتي اش غديري؟ لقيت واحد الحل الاخر واعر. وحنا نشوفوك شنو ديري. اتبعيني وسكتي. هادشي كيفاش كيتحل؟ شوفي شحال ديال السوارت ويلي. لا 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 لقيتي حبيبتي في بيتي. لقيتيني عجبوني هاد البلاكارات، قلت واش نعلق ما نعلق، نعلق زعما كاين الحوايج ديالي. على ديك السويرتات تقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاد المهريبه اختي انا عارفه علاش كتقلبي، الوراق ما كاينينش فيه، كون لقيتهم انا كون اختي دركت كمالتي من الدار شحال هادي بعدا وزدت. وحاشك اختي بغيتي تقولي خوانه، انا راه مربيه، عارفه شنو كتقولي. لا باينة اختي مربيه، باينة كون كنتي مربيه كاع ما تجي اختي الماريو يجبرك تبقى الشيفي. وهاد الماريو اللي شاده كامل تبارك الله ضارب من راس لراس، شكون انتي واليته بوحدك؟ ايوا انا خصني نسرح حوايج وتا خصني نتمتع في داري. ايوا باز لك اختي ما قالتلكش هذاك البلاكار اللي ليه بغيتي اختي تجي تهجم عليا في بيتي. بلاكار. شوفي شوفي شوفي، ما قاده انا اختي نبدا نغوت، ما قاده نبدا نتعصب انا وياك، حيت انا ما عنديش مع المعاطيه. سيري اختي دردي كمارتك وبعدي من بيتي، واخر مرة باقا تدخلي. انا اللي ما عنديش مع المعاطيه وانا اللي كنعطيك وقت، اما انتيا ديال الواحد ما يعطيكش كاع لا قيمة. باينة فك باينة، والله الا وجهك نسعه ديال العصا كتمرقي ما كتحشمي، الله يعطينا وجهك. وها انت ما كاين باغي زعما باغي تحاماو عليا، باغي تقلبوا ليا في ماريو تشوفوا الوراق، والله لا حلمتوا بهم وزيدون راه ما كاينينش، كون لقيتهم انا كون انا ما عرفتش شنو درت بيهم. ما الا زوينة. جي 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 لقيتيني اللي غنهضر انا وياك. حتى ما خليتش فين قلبت على الوراق، ما خليتش فين قلبت بلاكار ديال الكوزينة حتى من الطواليت قلبت الكرسي الرومي. يا ويلي اش قلت لك؟ قلت لك راه ما كاينينش، راه انا قبل منك قلبت ما لقيت حتى شي حاجة. دابا شنو درتي؟ حاضيه صواريها وعارفه شنو كدير، سمعتيني؟ ماشي بحالنا حنايا عويعات ما مسوقين حتى شي حاجة، واخا تشوفها بحال هكاك نيتها غابره. اييه وشنو اختي الحل؟ واش حنا غنبقاو كل نهار في هاد الشيء؟ اش بالك نمشيو نهضروا معاها direct؟ لا لا ما تهضريش معاها، الحيل احسن من العار، دقوا السكات ما تخميش. دابا غندور خطوة ثانية. حنا غنشوفوا شنو غنديروا اختي. انا الشيء مابقاش مسلكني، انا طلعت لي الدار في راسي فيها المشاكل والهم. هي زوينة وين اختي كلها مشاكل. ديك خيتي راكده على دوك الوراق، انا وياك اللي خرجنا ضحية في هاد الشيء كامل. الراجل ماتوا لقينا روسنا الله كريم، لا ولاد لا وتاد. كاسية عرفتي هي علاش بغاتش تعطينا الوراق؟ عايشه الحياة في الدار، شوفي الفراشات وشوفي الدار كي دايرة، وزيدون تصنطي ليا. دابا غنقلبوا معاها الوجه الثاني. اش ديري؟ زيدي يلاه نمشيو عندها واللي ليها ليها اليوم نحيحوا عليها. اللي ليها ليها حيحوا عليها. هادشي شريتو بالعز، ايامات عرسي ونجري ونعاود نجري، في الاخر تبقاو جاو ليا العفريتات، ولكن ماشي مشكل كلشي كيدوز. عارفه انا لما كتبغى الدار والله. ايوا راه كان معول علاش خدا ثلاثة، واحد ليا واحد الاسيه واحد لك. انت يا اختي بحال تقولي محسوبين، ها وحده ديالي وحده ديالك وحده ديال هذا الجحمومه. ولا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اختي هادو راه شريتهم في عرسي بالعز، اما دابا وليت كنشوف المشاكل اللي قدامي مبقى راحة في الدار. يا اختي ما كذبتي والله ما كذبتي يا اختي، مشاكل. عطينا اختي الورد ديالنا وقسميه لينا، والله يسهل عليك والله يسهل علينا. وشوفي يا لاله، انا ما عندي بورت، وجمعي راسك اختي، وهاد الشيء راه ديالي وملكي، انا اللي شريته بفلوسي، ماشي هو اللي خداه ليا. فلوسك ماك اختي، فلوس جايبها معاك من دار باك. اي حاجة كاينه في الدار غتقسم معلقه بمعلقه وكاس بكاس، واي حاجة عندنا فيها الحق حنا كاملين بثلاثة، ما كاينش. وجمعي راسك وانتم ما كتخافوش الله. وشوفي اختي، انا هاد الشيء راه شحال من حاجة جات معايا من دارنا، ماشي جيت لقيتها هنايا. انت كتخافي الله. خلي بدا نعطيو واحد جوج كلمات تنقي بهم نيت ودنيها. اسمعي اختي، اي حاجة عندنا فيها الحق، حنا راه ما جايينش كنسعاوك هنايا. انت دابا ما باغا ديري لي معنا حتى شي حل، حنا اختي راه جالسين لك هنا بوت نبت تنفرتكو حنا هادشي كامل، حتى انا هادشي صافي طلع ليا في راسي. يلاه هضري. اي اختي طلع لنا هادشي في راسنا. عا جلسي الا بغيتي تجلسي، غا جلسي تجلسي 20 عام هنا، ما كاينش اللي غينوضك من هاد الدار، كتفهمي ولا ياك اختي دابا كديري لنا بحال هكا بالعاني. دابا شنو هو دابا تحاميتو عليا ولا شنو؟ جيتو دابا يا صافي تصاريتو بعضياتكم وجيتي؟ حنا ما بقاش عندنا الفلوس، دابا غنوليو نبيعو الطلامط وغنبيعو الفراشات، هادشي اللي لاقيين. هادشي راه خاصنا نبيعوه على الاقل بعدا ملي تخوى الدار ديك الساعة نمشيو. وعرفت اش غدير؟ انا غنمشي عند المحامي وغنفرتك هادشي كامل، هو اختي اللي غيجري لينا في الاجراءات، ونعرفوا هاد الوراق ديال من، ونعرفوا هاد الدار شكون مولاها. وهذيك الساعة غيتجبدوا. سير سير اختي. نوضي نوضي الشيخ، خيتي انا معاه هضره. سير. وربحي وحسبي حسبي السينيه. والله ياخذ فيكم الحق يا ربي، يا ربي تبين فيهم العالم يا سيدي ربي. راه انت كتشوف، يا ربي تفرج عليا يا سيدي ربي، تفرج على جميع المسلمين، حيت هادشي راه بزاف عليا. هادو طغاو وما عرفت هاد المرحومة شنو هو داير، والله ما عرفت الدار فين مكتوبة وفين هما الوراق وشنو داير في الحياة وشنو داير في الممات، والله ما بقيت فاهمه حتى شي حاجة في هاد الدنيا. ودابا ربي يفرجها، غنصبر ما عندي ما ندير. صرعت الايام اللي عطاوني يا سيدي ربي. اختي فاطمة الزهراء بقيش تعيي راسك، حشومه كاع. شوفي نهار النوبة ديالك انا غنولي نعاونك، مع الدار تبارك الله كبيرة وداك الشيء، ما نبغيكش تعذبي، ربي اللي شاهد. شوفي رانا عارفه كنلف على القرطه جاي تبربسي عليا اش بغيتي. شوفي اختي انا عاطيك الثقة، انا ما خاصني بمشاكل، انا راه مرا درويشه وما قاده على صداع. عارفه اللي كاين اختي، وهادشي علاش جيت نهضر انا وياك. انا راه ربي اللي شاهد. هضرت معايا اسيه بداك تسمعنا، قالت لي اجي نتفق انا وياك باش تعطينا اوراق ديال الدار. قلت لها واش نتفقوا انا وياك حبيا نمشيو عندها؟ قالت لي لا نقتلوها. ويلي ايه اختي قالت لي نقتلوها. اختي انا ما نقدرش على قتيله، انا دريوشه، انا حقا عصبية وكنطلع، واني باش القتيله اختي نولي مجرمه، لا انا صارحتك. شوفي ياه كتسحابيني انا ثقت بك، انا عارفه اسيه هي اللي جات عندي، وانا عارفه عقليتها كيفاش دايرة، والله يعمر هذا كاع ما دير هادشي، انت اللي طالع منك هادشي. اي والله يجازيك بخير اختي، صدقت انا الخيبه في هادشي كامل، اللي ما عنده زهر ما عنده. ما عندكش الزهر، وكان كون ما كانش عندك الزهر يا ما تجي للدار وتجلسي في معززه ومكرمه واكله شاربه. شوفي الله يرحم لك الوالدين، اللي نطولوا نقصروا انا وياك. انا شوف الا بغيتو ديروا شي حل سيروا قلبوا عليه، سير اختي للمحكمة، سيروا اختي عند المحامي، اللي بغيتو ديروه ديروه. انا مني منكم، بحالي بحالكم، كيف ما تزوج بيكم حتى راه مزوج بيا. علاش اختي راسك قاصح؟ قسمي هذاك الشيء ومريضنا ما عنده باس. واش اختي نقسم انا شي حاجة ما عنديش وراقها؟ واش تبغي ديروا شي حاجة في logique؟ واش نتوما كتحشموا ولا ما كتحشموش؟ ها سيدي انا راه ما عندي لا ورقة لا جوج. قولي عوذ بالله من الشيطان الرجيم. اختي قلبي على راسك انت ويانا، عارفاكم حاطين الراس مع بعضياتكم وجاية حرشاتك وجاية عندي. سير اختي عطاني الثقة، سير انا ما نصلحش ليكم اختي هادشي الكلام اللي عندي الاخر. ايوا سمع اش غادي نقول لك، وقيلا غنوليو نديرين قياطن في الدار نقسموها حبيا حنا كاع. يا باز لوجهك ما كتحشمي ما كتمرقي. ابازال المرحوم خليتينيها في المشاكل، كون درتي شي حل من الاول كاع ما نوصلوا لهاد المواصل. زيدي لاله مرحبا. انا لاله قلتي من عائلة مراد، مرحبا بك. واي بخير؟ لاباس لاله، صحيحتك على خير؟ كلشي لاباس الله يبارك فيك. وشرفيني بك، شنو كتجي؟ واش غادي نقول لك، انا راه ميمتو. انت هي ميت مراد؟ انا ميمت مراد الله يرحمه ويوسع الله عليه. يرحمه ويوسع عليه. كي دايرة خالتي؟ لاباس عليك؟ صحيحتك على خير؟ ومرحبا بك والله مرحبا بك. شكون اختي هذه؟ الوالدة؟ لا هذه راه ميت مراد الله يرحمه. ميت مراد؟ ياك مو ميته؟ لا. شي في اخباري. لا، مو باقي حيه، كان تيعاود لي على غير مسكينه ما كانش عارفة. وشكون اخويا نتايا؟ وهاد الوليد؟ سمعوني اش نقول لك. سمعي بنيتي فاطمة الزهراء، انا مراد كان معاود ليا عليك، كان انا عارفه القصة ديال ولدي. اييه. ومعاود ليا عليك، واني مراد راه عنده هاد الوليد. ويلي. ويلي، بصح خالتي؟ آه. ولكن عمرو ما قال لي راني عندي وليد، كان تيقول لي انت الاولى. لا، مرتو الاولى ماتت الله يرحمها، وانا هي اللي عارفه ولدي عنده وليد، وانا ما عارفاش انا ولدي بين ما انا اللي كان معاود ليا عليك واحد الوقت. اخالتي، انا راه مرتو الثانية وهذه الثالثه، وفي الاول كان حسب لي راسي انا الاولى. مني مات ولدك عاد اكتشفت باللي راه شاري الدار ومجوج وعنده المراة، وحنايا كان كاري لينا وكيضحك علينا، ومو كان كيقول لنا الله يرحمها ميته، انا ما عنديش الام، تبتي كان ناكرك. مقطوع من دابا الشجرة. صدق السيد ولا دابا عنده ولد. عاد سكتو، خلونا نسمعوا خالتي شنو غادي تكون. سمع بنيتي، انا ولدي الله يرحمه اللي طيحها لي في ودن، كان زهواني وكان ولدي عزيز عليه الخروج، وكان ولدي فين ما مشى البلاد اللي مشى لا كان يدير فامره، انا كان ما يعاودوا لي الناس. وانا انا اللي عرفت كنت تي هذه كان معاوده لي فمو قبل ما يموت، قال لي راني عندي واحد السيدة راني واخدها فاطمة الزهراء، هي بنيتي باش جيت عندك، واني هاد الجوجات راني ما نعرفهمش. وي، انا براسي خالتي ما كنتش عارفه هادشي حتى جاو دقوا عليا، ما عرفت شكون اللي وراهم العنوان. بقينا عليك. وسمعي نقول لك لالا، انا مرتو بالوراق وبت نبت في الدار. ايوا حتى انا بغيت نبت هنا تنفرتكو هاد اللامادي. لا حول ولا قوة. ايوا سامع اش غنقول لكم ابنياتي. نعم خالتي. اش كاين؟ انا دابا ما عندي ما نخزن منكم، دابا هاد الدار اللي كتشوفوا فيها كاملة أييه. ديال هاد الدريري. ويلي. وكاتبها ليه، وها الوريقات، عاطيني الوراق، وانا دابا يا راه شحال دات السنين وبديت نبحث، ماني جيت انا وعرفت الدار وكل شيء، ها الوراق ديالها، ها الوراق ديال الدار. ويلي. سميتك سي محمد؟ اييه. ايوا صافي خالتي نتبناه. تبني. سكتي دير المشاكل، سكتي. وانت شنو نقول لك يا خالتي الصراحه؟ واري لي بنيتي وريقاتي. الدار سميتو. انا نقول لكم. دابا صدقتي انت الاولى والثانية والثالثة، نكبوا الماء على كرشنا ونوضوا تقعدوا باردة النفس اللي عندها شي واش غنقول شاكوش، نوض تجمعوا تمشي بحالها. ها هو جا الوارث الوحيد، وهي الدار صدقات مكتوبة للولد السيد اللي مات. شوفي ايوا خالتي. راه هو راه مارتو الاولى الله يرحمها راه ماتت، المراة الاولى اللي كنت واخده ليه بنت العروبية، راه هذا وليدها الاول ماتت مسكينه، بقى عندي انا الدريري امانه في رقبتي. دابا مني مات ولدي بكسيده، عطا الله اللي عطا، انا اللي كنعرف هاد السيدة، انا النهار الاول معاوديه انا على مرة وحده، انا ما معاودش على جوج عيالات. شوفي يا خالتي، حنا دابا راضيين بحكم الله سبحانه وتعالى، وتا دابا كل وحده غادي تشد طريقها، غير هذيك فلوس الدية راه حنا محسوبة علينا كاملين. دابا سمع بنيتي، انايا راه ما غندي غشبر، انا ما غاديش نضيعكم، انا داك الشيء كيبقى ديال المخزن، هذاك الشيء اللي خرج راه تا نتوما عندكم نصيب، على حقاش نتوما كلكم ياك نتوما كلكم عندكم مقاغط. ايوا الله يرضي عليك الحاجة. يرضي عليك. انا الدار اللي كان حي التقليد عليا ديال هاد الدري. صافي. ايوا ما عندنا ما نديرو. المهم احنا غادي نشوفوا راسنا شنو نديرو خالتي. صلاة على هادشي اللي كاينه بنياتي، واني الدار راه غتخصكم تخويوها. ضروري غادي نخوها خالتي، ما يكون غير خاطر. هادشي اللي كانوا تبعوا القانون. القانون. ماشي مشكل. ايوا هذه هي اللي تيق في شي راجل ويتزوج بيه وما يسولش عليه حتى كيوقع الفاس في الراس. لا ثقة في ولاد عتيقه.